شلون، شو تقول؟ شو تقول؟ ايمن حسين. سياراتك فلشت. انا ايمن حسين. مين مين؟ من هالقصات هاي. هاي هاي سوي دبلاتك بعد من الله. انت شو تعاوز اعيد لك تصوير؟ بعد ما انت شو عيد التصوير؟ وين التنبيه؟ والله كهرباء دفين. فايدين. كنا ما طول انت موجود شهرين. لا ما صير. لا والله الله يعافيك. هلا بيك شرف. قلت لك ترجعني ورا ايش قد؟ 6 اشهر يا 8 اشهر. قلت لك 8 اشهر، قلت لك. هسه ما شاء الله 4. بارك الله فيك. بس ايمن حسين وضح. عبري وهذا عبري جايبه. ابو عمار قصرت والله، ما قصرت، ناس مرتاحه. ها مخلصات كروبين. شويه.